اليوم السيد الرئيس فتح باب الانخراط نهار 5 اكتوبر، مشينا نخرطوا، مشيت تن demander la demande d'adhésion ديالنا، قال لك اسيدي ما عندناش. مشينا عند الكاتبة الجمعيه، كنا الجمعية كاينه في المدرسة وكاينه الشركة في المقال اللي شدو، اللي قريتو الاعلان. اللي قرينا الاعلان ديالو. Donc هذاك مشدود ودقينا فيه مع المفوض القضائي. وصلنا للمدرسة والكاتبه المدرسة اللي سميتها هدى، راه السمية ديالها حاطها المفوض القضائي، قالت انا ما عندي حتى شي ورقة ما نعطيكم باش ت adhérer. Donc حنا تنقولوا هذا السيد خرج بواحد الاعلان في سميتو في la page officielle ديالو في الفيسبوك، تيقول لك راه باب الانخراط مفتوحه، والسيد الناطق الرسمي entre parenthèses اللي ما عرفناش واش في المكتب ولا ماشي في المكتب، لان مازال ما عرفناش شكون اللي كاين في المكتب، لان القانون ديال 30 0 9 راه وضحت لكم قبيله. Donc اليوم مشينا باش ناخذوا باش نديروا l'adhésion ديالنا، ما لقينا حتى شي حاجه، ما بغاوش يعطيونا حتى شي ورقة باش يمكننا نخرطوا. قال لك ما عندهمش الحساب البنكي. تصور بان فرقه جمعية ما عندهاش حساب بنكي. دابا المغرب الفاسي حاليا بدون حساب البنكي ديال الجمعيه. قال لك بدون حساب بنكي ديال الجمعيه. قال لك اعطيني شاك. ايوا انا ندير لك الشاك parrainé endossable ونديرو سميتو تدفعوا في واحد الحساب. انا سيدي ما عنديش الشاك، باغي ندير un virement، حقي ندير un virement. اليوم تيقول لك ما كاينش الحساب البنكي. هذه راه مهزله، هذا ما بقيناش نسيرو فريق. هذا مشكل، هذا مشكل كبير. كبير، مشكل كبير. وانا راني je suis actionnaire في الشركة اللي خصو يعرفها الجميع بالورق ديالي، والورق هما عندي. انت parmi les actionnaires ديال les actionnaires. سيدي انا عندي الورق ديالي وغادي نصيفطهم لكم بان on est actionnaire بين سبعة الناس. حيت هاد الشركة اللي باقي لحدود الساعه، على حساب ما قال السي اسماعيل الجمعي، انه باقي رئيس ديالها لحدود الساعه، مازال الجمعية راه كيقول لك بلي انه قدم الاستقالة ديالو. الا قدمت الاستقالة ديالي، ما يكونليش نكون البارح في الجامعة مع رؤساء الفروق واليوم نجي نحضر التدريب ديال الفريق المغربي الفاسي. غير واحد السؤال السي رضا الزعيم، واش هاد les formulaires ديال l'adhésion ديال الانخراط واش ممنوعين على كل شيء ولا على اشخاص بعينهم؟ ماشي بوحدي، راه كاين بعض الاشخاص كما داو مفوض قضائي وما عطاهم لهمش. يعني ماشي المساله، يعني ما مقصوداش انه رضا الزعيم اللي يجي ما ياخذش الورقه. شوف، حتى حاجة ما مقصوده. دابا اي واحد مشى باش ياخذ l'adhésion. يعني انا دابا الا مشيت ما نلقاش الوراق؟ اييه، واخا بعدا الحساب البنكي هو اول حاجه، لاننا ما عنديش الشاك، انا باغي ندير un virement للفرقه، عطينا اخويا الحساب البنكي ندير لك un virement.